La plupart نتاع العباد كيفاش حياتهم؟ اول انسان ما قبلنيش، معناتها كنت ضدي، هو بابا. ما كان ديما تقول لي حاجة كهو، تقول لك ما تجيبليش العار. وليت منعوتة بالصباع وحد ما يحب يحكي معايا. وليت ما عادش نحب نخرج في الشارع جمع. عرائس القطن تخدش الحياة. طفلة ولا طفل؟ Non binaire. Féminine. Hermaphrodite. Transsexuel. أنا trans. الخوف أقوى من الحب. حسيتهم باش يقتلني. ما زالت الدولة التونسية تتدخل في الخصوصية متاع الإنسان. تخاف من المجتمع وتخاف من الدولة، donc ما عندك حتى حد يحميك. كان باش نسمع كلام الناس عمري ماني باش نقدم في حياتي.